سلام حوكم ألكسندري لما أنت راح يزولكم متزولكم ناي بيزنس ايديا 400 شحبر كابيتال انتدالكم ويكا باجت انتدالكم بزر 400 شحبر تبقيسكم ورحاوي كساب 850 شحبر كترقبلو تقول عينة بيزنسي إذا بيزنس انتاي انتدالكمني سوكيت اندافرخا مشاتي سوكيت اندافرخا مشات بعد نزي بيزنس نخد جمهور انتاي زليكم تاناي مجمرتا إذا ماشين زيا تدليكم إذا ماشين زيا نحنا بسلسة ميت شح سريحنا ودينا خنا ركبكم نخلينا قالوتون زفريوات اللو نبعتهم كتكودو تقوليهم نحنا جن بسلسة ميت شح برطرح أفرينا خنا ركبكم نخلينا أوش توارح مالتي بدحري تسترفه نايقبات معدقي نايقزا خراي نايقل خدليكم خليت ميت شح سلازي 400 شح زبالكم مالتي سلازي نحنت سوكيت نخد صرحو قداماي ነገር ቲ ዝተጣሕነ ናይ ሃይላንድ ናይ ጀሪካን ናይ ገለመለ ንኺሎ 40 ቅርሺ ይኹም ትዕድግዎ እቲ ኣው ዝግጠም ነገራት ገለመለ ብሙሉ ተደማሚሩ ሓንቲ ሶኬት ንኸተፍሪዩ 8 ቅርሺ ጥራሕ ትውደልኩም ሕጂ ንስኻትኩም ነዚ ሶኬት ተደልኹም ዳ ኤሌክትሪክ ኸይድኩም ከተከፋፍልዎ ትኽእሉ ኢኹም ተደልኹም ነዞም ስቶቭ ዝሰርሑ ዲኹም ገለ ክትሸጥሎም ትኽእሉ ኢኹም ደሓን بزو واحد واقع ب100 قرش اكفافلو بر 4500 5 سوكيت كتصرحوا تقوليكم 5 سوكيت قنا وش حدا ساعات يتصرح لكم ساعاتكم تدلكم ملو معلتو تسريحكم لا ولا حدا يشح سوكيت كتصرحوا تقوليكم ككم عداقاكم مالتي سلازي كاب حانت سوكيت 9 كلتن قرشي نداخو صوبكم انت دا اكفافيلكم ونا مولو ايتوبيا كساب 850 شح برصوري مخسب كترخو تقول لكم حاوهم ألكسندري معلت ناي بيزنس ايديا حيزولكم كمتسي لايك فولو قبر لي إذا ماشين زي أختو زوزنا انت دادليكم كا أوشتي سلسة صومون سريحنا خنا ركبكم نخالينا واقع 300 شح ترحيب أزوزنا يخم thank you